ولد صغير مخبي وجهه بيديه. في العيد الدراري كيلعبوا ويضحكوا والفرحة معمرة الزناقي. ولكن في الدار وحده اخرى من دول الديور اخرين كاين فيها ولد صغير مخبي وجهه بيديه، ماشي حيت حشمان، ولكن حيت قلبه مقهور ومقطع وكيتمنى يكون كيلعب مع ولاد الحومه وفرحان معاهم وما قدرش يخرج عندهم. مشكلة هادي، العيد جا وانا ما عنديش باش نشري لولدي حوايج العيد. يا ربي رزقني نشري الحوايج ديال العيد حتى يفرح بحال ولاد الناس. اجي الحبيب ديالي، غادي يسهل علينا الله ونشريو لك الحوايج د العيد. كي كيخرج للزنقه كيتمنى غير مرة يفرح بحال العيال كاملين. راه من مورا كل باب فقير كاينه قصة ما كيعرفها حتى حد. دقوا على بيبان الفقراء، راهم كيعانيو وهما ساكتين. هاكا ولدي، جاب الله هاد الحويجات باش حتى انت تفرح وتلعب مع ولاد الحومه نهار العيد. صدقة صغيرة تقدر تصنع بها فرحة كبيرة في قلوب الأطفال، وهذه دعوة للمحسنين والجمعيات تعاونوا مع الدراوش. وفي الأخير دير like و partage، يمكن توصل هذه الرسالة لشي واحد يحتاجها، وخلي دعوة طيبة في التعليقات.